بسم الله الرحمن الرحيم. إذا بعد التسجيل السابق اللي تعرفنا فيه على كيفية تصنيف الرواسب وكيفية تحضير عينة الرمل للدراسة الإحصائية، كنا توقفنا عند هذا التمرين اللي غندرسو من خلاله الدراسة الإحصائية لثلاث عينات من الرمل A و B و C. إذا غنقومو بالإجابة على هذه الأسئلة في التسجيل الحالي. الآن لإنجاز منحنى التردد ومنحنى التراكم على ورق مليمتري كتطرح مشكل التدريجة الممكن اعتمادها لتمثيل قيم كبيرة ك2 ملم وقيم صغيرة جدا ك0.08 ملم. دونك هنا كيتطرح مشكل في السلم الممكن اعتماده. لتفادي هذا المشكل دونك العملية راه ممكن أن ناخذ تدريجات واحد سلم معين على ورق مليمتري، لكن غنلقاو أعمدة كبيرة جدا عندها مساحة كبيرة وأعمدة أخرى عندها مساحة صغيرة جدا. دونك لتفادي هذا المشكل يمكننا نستعملوا ورق آخر يسمى بالورق النصف اللوغاريتمي، وغادي نوريكم الطريقة ديال كيفية استعمال هذا الورق. إذا اش كنقصدو بالورق النصف اللوغاريتمي، هو ورق يتميز بأحد المحورين. هنا ناخذ مثال ديال محور الأفاصيل اللي فيه التدريجات اللوغاريتمية، ومحور الأراتيب فيه تدريجات مليمترية المعتادة، دونك الانتقال بواحد سنتيمتر من تدريجة إلى أخرى. ما هي خصائص هذا السلم اللوغاريتمي المتواجد في محور الأفاصيل؟ أول شيء هو أن هذا المحور مقسم إلى أدوار. مثلا في هذا المثال ديال هذا الورق غنوجدو 4 ديال الأدوار. دونك الدور الأول اللي غيتعاود أيضا المماثل ديالو الدور الثاني، ثم الدور الثالث، ثم الدور الرابع. وداخل كل دور غتلاحظوا بأن داخل كل دور كنوجدوا نفس التدريجات المتتالية، وغتلاحظوا بأن المسافة الفاصلة بين التدريجة والتدريجة الموالية يتناقص إلى غاية الدور الموالي. وغنبداو بنفس العملية من جديد. الآن بالنسبة للقيمة ديال هاد التدريجات، إلا خدينا مثلا هذا هو المحور الأول، هذا هو نقطة الانطلاق رقم 1. التدريجة الموالية يعني غتنطلق من الدور الموالي غتكون هي 10. يعني العملية ديال الانتقال من دور إلى آخر ما كتتمش بالإضافة ولكن بالجداء في 10. إذا ملي غنطلقو نتجهو للدور الموالي، هنا عندنا 10 غنديرو الضرب في 10، وبالتالي التدريجة الموالية أو الدور الموالي غيكون هو 100. والعكس غيكون في المنحى الآخر. هنا عندنا واحد في هذا المنحى غنديرو القسمة على 10، وبالتالي فهذا الدور غادي يبدا ب0.1. ثم نحو الدور الموالي القسمة على 10 غتكون القيمة هي 0.01. إذا بالنسبة للتدريجات اللي كتواجد داخل نفس الدور، مثلا بالنسبة للدور الأول ما بين 1 و 10 التدريجة الموالية غادي تمشي بنفس القيمة ديال نقطة الانطلاق. إذا هنا عندنا 1، إذا هنا غيكون عندنا 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 ثم 10. في الدور الموالي مادام هنا عندنا 10 غادي نمشيو التدريجة غتكون تمشي ب10. إذا هنا 20، 30، 40 إلى غاية 100. 50، 60، 70، 80 ثم 90 ثم 100. نفس العملية في الأدوار الأخرى، غير هنا هنا عندنا واحد هنا 0.1 لتسهيل العملية. عندي 0.1 غنكتب هنا 0.2، 0.3، 0.4، 0.5، 6 إلى غاية 0.9 ثم 1. نفس الشيء في الدور الأخير، هنا غيكون 0.02 إلى غاية 0.09. وبهذا الشكل هذا غتلاحظوا بأن في هذا المحور كيمكن على نفس الورقة نمثلو قيم مختلفة، من القيم الصغيرة اللي عندها 0.01 إلى غاية القيم الكبيرة اللي كتقدر توصل حتى ل100، القيمة 100. بنفس العملية بطبيعة الحال بدينا مثلا هنا 10 نقدروا نمثلو 10، 100 و1000. وهذه هي الأهمية ديال الورق اللوغاريتمي. أما بالنسبة للمحور أو النصف اللوغاريتمي، علاش قلنا النصف اللوغاريتمي؟ لأن محور الأراتيب كما ذكرنا بأن التدريجات غتبقى عادية سنتيمترية، مثلا هنا 10، 20، 30، 40 ثم 50 إلى غير ذلك. ملاحظة أخرى ننتبه لها أثناء هذا التمثيل هو أننا حنا غنبداو في التدريجات من القيم الكبرى في اتجاه القيم الصغرى، من 2 في اتجاه 0.08، لأن الغرابيل موضوعة بشكل تنازلي من الغربال اللي عنده قطر 2 ملم في اتجاه الغربال اللي عنده قطر 0.08 ملم، وبالتالي غنضطروا أن هذا التموضع ديال هذا المحور
يكون بشكل معكوس، باتجاه معكوس للحفاظ على نفس المسافة بين هذه التدريجات. يعني دائما كل ما غنتجهو من واحد في اتجاه 10 خاص المسافة الفاصلة بين التدريجات الثانوية يكون غادي في منحى تناقصي، ونفس الشيء ملي غنتجهو من واحد في اتجاه 0.1 خاص المسافة الفاصلة بين التدريجات المتتالية يكون في منحى تزايدي. ملي كنمشيو لواحد في اتجاه 10 أو 10 في اتجاه 100 المسافة بين التدريجات الثانوية كتلاحظوا بأن المسافة كتنقص تناقصية، ولكن من واحد في اتجاه 0.1 أو من 0.1 في اتجاه 0.01 فالمسافة بين التدريجات غيكون في منحى تزايدي. للحفاظ على هذا التموضع بين التدريجات غنقوموا بتمثيل أو باستعمال الورق النصف اللوغاريتمي بشكل معكوس، يعني بهذا الشكل. كما تلاحظوا هنا عند قلب الورقة التدريجات غتصبح بهذا الشكل. بالنسبة للقيمة واحد إلا انطلقنا من هذه النقطة هي القيمة واحد، هنا غتكون القيمة 10 ثم هنا غتكون القيمة 100، وفي المنحى المعاكس هنا غيكون 0.1 وهنا 0.01. بالنسبة للتدريجات البينية الثانوية من بعد واحد غيكون هنا القيمة 2 ثم 3 4 5 6 إلى غاية 10، وغتلاحظوا هذه المسافة الفاصلة بين واحد و 2 هي نفسها المسافة اللي كانت كتفصل واحد و 2 في هذا المنحى. إذا الحفاظ بهذه المسافة اللي كتفصل بين التدريجات الثانوية كنقوموا بقلب الورقة. إذا الآن غنقوم بإنجاز مدراج ومنحنى التردد الخاص بكل من العينة A والعينة B. إذا هنا عندنا في محور الأفاصيل التقسيم اللوغاريتمي، دونك هنا القيمة واحد، في هذا المنحى القيمة 10 وفي المنحى الآخر 0.1 و 0.01. دونك كما ذكرت بأننا غنبداو من القيم الكبرى نحو في اتجاه القيم الصغرى. أولا نكملوا التدريجات ونحتفظ فقط بالتدريجات المحصورة ما بين 0.08 و 2. هذه القيم اللي كتطابق الأقطار الغرابيل أو أقطار الحبيبات المستعملة، دونك محصورة ما بين 2 و 0.08 فقط. ومن هذه النقطة ديال 2 غادي نمثلو محور الأراتيب. الآن بالنسبة لمحور الأراتيب غنعتمدو على التوزيع المليمتري، وغنطلقو دونك المحور الأراتيب غنمثلو فيه الوزن بالنسبة المئوية، والتدريجات اللي غنعتمدو مادام عندنا أكبر قيمة في القيمتين أو في العينتين معا هي 64، إذا غنمشيو بالتدريجات ديال 10% بالنسبة لكل 1 سنتيمتر إلى غاية 70%. الآن بالنسبة لطريقة تمثيل مدراج ومنحنى التردد، دونك بالنسبة لهاد القيم المحصلة عليها بالنسبة للعينة A، نبداو أولا بالعينة A، مثلتها هنا على مستوى سلسلة الغرابيل. إذا بالنسبة للقيمة ديال 8% كتمثل نسبة الحبيبات التي لها قطر محصور بين 2 مليمتر و 1.25 مليمتر. لماذا محصور بين القيمتين؟ لأن هذه الحبيبات عندها قطر سمح لها بالمرور من العيون التي لها 2 مليمتر، إذا القطر ديالها أصغر من 2 مليمتر، ولكنها لم تتجاوز العيون التي لها قطر 1.25 مليمتر، وبالتالي لها قطر أكبر من 1.25. إذا هاد 8% ما كتمثلش قطر واحد ولكن مجموعة من الأقطار محصورة ما بين 2 مليمتر و 1.25 مليمتر. Donc la même chose pour la deuxième proportion de 26%. Donc 26% représente les grains dont la taille est comprise entre 1,25 mm et 1 mm. Et la même chose pour les autres proportions qui indiquent un intervalle de diamètre et non pas une valeur unique. يعني هادو كلهم عبارة عن مجالات، وبالتالي التمثيل غيتم على شكل أعمدة. دونك ملي غنمثلو القيم غنمثلوها على شكل أعمدة. دونك مدراج ومنحنى التردد اللي كيمثل لنا تغير الوزن بالنسبة المئوية بدلالة قطر الحبيبات غنمثلوها على شكل في البداية على شكل أعمدة. دونك 8% غنمثلوها 8% هما الأقطار اللي محصورة ما بين 2 و 1.25. بالنسبة ل 26% الأقطار المحصورة ما بين 1.25 و 1 وهكذا. Donc après la réalisation de l'histogramme de fréquence, on peut tracer la courbe de fréquence. إذا كيمكننا الآن نمثلو منحنى التردد انطلاقا من متوسط الأعمدة مدراج التردد، وبهذا الشكل كنكونو مثلنا مدراج ومنحنى التردد العينة A. De la même façon, on peut représenter l'histogramme et la courbe de fréquence de l'échantillon B dont la taille des particules varie de 0,3 mm jusqu'à 0,08
millimètres. Maintenant, pour l'analyse des résultats, elle se base sur le nombre de sommets que présente la courbe de fréquence et la largeur de cette courbe. Donc, si la courbe présente un seul sommet, on dit que la courbe est unimodale. Si est unimodale et étroite, c'est-à-dire une faible largeur de cette courbe, on dit que le sable est homogène. Donc, pour l'échantillon A, la courbe est unimodale et étroite parce que les grains sont concentrés dans les grandes tailles. Donc, elle est étroite, les grains sont concentrés dans les grandes tailles. Là, donc, on déduit que, pour la déduction, on déduit que le sable A est homogène. La même chose pour l'échantillon B. La courbe de fréquence présente un seul sommet, donc elle est unimodale. Cette courbe est étroite parce que les grains sont concentrés dans les petites tailles, donc on déduit, là pour la déduction, on déduit que l'échantillon B également est homogène. Qu'est-ce que signifie un sable homogène? Ça signifie que l'ensemble des grains sont issus de la même famille. إذا بالنسبة للتحليل كنشوفوا عدد القمم اللي كيمثلها منحنى التردد. مثلا في هذه الحالة كنلاحظوا بأن كنوجدوا قمة واحدة، كنتكلموا على منحنى أحادي المنوال، بالإضافة أنه أحادي المنوال فكنلاحظوا بأن هذا المنحنى ضيق في المجال ديالو، يعني أن الحبيبات كتركز إما في الأقطار الكبيرة أو الأقطار الصغيرة. في الحالة ديال العينة A فالحبيبات كتركز في الأقطار الكبيرة. نفس الملاحظة بالنسبة للمنحنى العينة B فهو أحادي المنوال لأن كيمثل قمة واحدة، وأيضا ضيق لأن كنلاحظوا بأن الحبيبات كتركز في الأقطار الصغيرة. الاستنتاج الآن بالنسبة للاستنتاج بالنسبة للعينتين كنستنتجوا بأن العينة متجانسة، الرمل A متجانس وأيضا الرمل B متجانس، يعني كينتمي الرمل A أو حبيبات كل عينة من هذه العينات كتنتمي لنفس العائلة. جميع الحبيبات عندها تقريبا أقطار كبيرة، وبالنسبة للعينة B جميع الحبيبات عندها أقطار صغيرة. هذا فيما يخص تحليل واستنتاج منحنى التردد. De la même façon, on va réaliser l'histogramme et la courbe de fréquence du sable C. Donc, les résultats obtenus. Donc, pour l'analyse de ces résultats, on observe que la courbe de fréquence est bimodale parce qu'elle représente deux sommets. Donc, le premier sommet et le deuxième sommet. Donc, la courbe est bimodale et elle est large. Donc, la taille des grains est répartie entre les grains de grande taille et les grains de petite taille. Donc, pour la déduction, on déduit que ce sable est hétérogène. إذا بالنسبة للعينة C غنقوم بنفس العملية. النتيجة المحصل عليها كنلاحظوا بأن منحنى التردد ثنائي المنوال لأنه يمثل قمتين، وبالتالي فهو ثنائي المنوال. وبالإضافة أن هذا المنحنى قد الحبيبات موزعة على الأقطار الكبيرة والأقطار الصغيرة، وإذا كاستنتاج كنستنتجوا بأن هذه العينة غير متجانسة. إذا الرمل C غير متجانس. اش كنقصدوا بأن هذا الرمل غير متجانس؟ هذا كيعني بأن حبيبات هذه العينة لا تنتمي لنفس العائلة، يعني أنها على الأقل عندها مصدرين مختلفين. كاين حبيبات صغيرة القد عندها مصدر خاص بها، المصدر الأول، ثم حبيبات أخرى عندها مصدر آخر لأنها كبيرة القد. وهذا النوع من الرمال كنلاحظوه بالخصوص على مستوى الأنهار، لأن النهر عنده مجموعة من الروافد، وبالتالي كيتم فيه تجميع مجموعة من العينات الرملية المختلفة القد ومختلفة المصادر. Maintenant, pour l'étape suivante, on va représenter la courbe cumulative. Donc, la courbe cumulative représente la variation du cumul en pourcentage en fonction du diamètre des grains. إذا غنقوم بتمثيل منحنى التراكم اللي كيمثل تغير النسبة المئوية للأوزان المتراكمة بدلالة قطر الحبيبات. إذا في البداية خصنا نحاول نتعرفوا أولا على ماذا نقصد بالتراكم، لو كومول. إذا التراكم كنقصدوا به وزن الحبيبات المتواجدة في كل غربال زائد الغرابيل السابقة. إذا الآن إلا بغينا نحددو نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 1.25 مليمتر، اللي عندها قطر أكبر من 1.25 مليمتر هي اللي كتواجد في هذا الغربال، يعني هي نسبة 8%. إذا هذا بالنسبة
القيمة الأولى. الآن نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 1 ملم هي اللي كتضم الحبيبات اللي كتواجد في الغربال اللي عنده قطر ما بين 1 إلى 1.25 ملم، وأيضا الحبيبات اللي عندها قطر محصور ما بين 1.25 و 2 ملم، يعني 26 زائد 8 اللي كتساوي 34%. إذا 34% من حبات الرمل A لها قطر أكبر من 1 ملم، وهكذا بنفس الطريقة نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 0.8 ملم هي 42 زائد 26 زائد 8، أو فقط 34 زائد 42 اللي كتمثل لنا 76%. نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 0.63 هي مجموع جميع الأقطار السابقة، يعني 76 زائد 20 هي 96%. ونسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 0.5 هي جميع حبيبات هذه العينة، يعني 96 زائد 4 اللي كتمثل لنا 100%. إذا 100% من الحبيبات حنا متأكدين من العينة 100% من الحبيبات عندها قطر أكبر من 0.5 ملم، وأيضا غيكون عندها 100% أكبر من 0.4 أو 0.2 إلى غاية آخر قطر من هذه الأقطار. إذا التراكم كناخدو نسبة الحبيبات في كل غربال وكنضيفو عليه الغرابيل السابقة. 8 26 زائد 8 كتعطينا 34، 42 زائد 34 كتعطينا 76، 20 زائد 76 96، وهكذا إلى أن نصل إلى 100%. ودائما في تمثيل منحنى التراكم ضروري آخر قيمة غادي نحددوها هي كتكون 100%. إذا في التمثيل ديال هذا المنحنى كيمكننا نعتمدو على الأعمدة اللي مثلناها في منحنى التردد، ولكن بطريقة مخالفة. إذا مثلا بالنسبة للقيمة الأولى الحبيبات اللي عندها قطر محصورة بين 1.25 و 2 هي نسبة 2%. الآن بالنسبة لنسبة الحبيبات اللي عندها قطر أكبر من 1 ملم هي 34%، ولكن هاد 34% راه موزعة على جوج ديال الأنواع، 8% و 26%. 8% سبق لنا مثلناه، الآن غنضيفو على هاد 8% تمثيل ديال 26% باش نحصلو على مجموع اللي كيساوي 34%. شوفو الطريقة كيفاش غنمثلو. المستطيل الأول كيمثل لنا 8% ديال الحبيبات اللي عندها قطر ما بين 2 و 1.25، والمستطيل الثاني غيبدا من المستطيل الأول اللي غيمثل لنا 26%، باش المجموع ديالهم غادي يكون هو 34%. بنفس العملية من المستطيل الثاني غنمثلو المستطيل الثالث اللي كيضم 42%، وبالتالي المجموع ديال القيم الثلاث غيعطينا نسبة 76%. غنضيفو بنفس الطريقة المستطيل الخاص ب20% اللي غيتوقف في القيمة ديال 96%. وفي الأخير غنمثلو المستطيل الخاص ب4% انطلاقا من آخر نقطة، من آخر مستطيل غنمثلو المستطيل ديال 4% اللي غادي يتوقف في القيمة 100%. إذا المجموع ديال المستطيلات السابقة ككل غيعطينا نسبة 100%. الآن بالنسبة للنقط اللي غادي نمثلو منها منحنى التراكم، نبداو أولا بالقيمة 2. شنو كتعني القيمة 2 ملم؟ ما هي نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 2 ملم؟ ما كيتواجدش عندنا في هذا الغربال، ما كاينش عندنا حبيبات، إذا القيمة اللي كتقابلها هي الصفر. النقطة الثانية، ما هي نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 1.25؟ اللي عندها قطر أكبر من 1.25 هي 8%، إذا 1.25 سيتقابلها النقطة المقابلة ل 8%. نفس العملية نسبة الحبيبات التي لها قطر أكبر من 1 ملم هو 34 هي 34%، إذا 34% غتقابل النقطة 1 اللي كتمثل لنا أكبر من 1 ملم. إذا بالنسبة ل 1 ملم كتقابلها 34%، وهكذا. دونك في كل مستطيل غناخدو هاد النقطة، وانطلاقا من هاد النقط غادي نمثلو منحنى التراكم. Maintenant, on va exploiter cette courbe cumulative. Cette exploitation consiste premièrement à déterminer les quartiles Q1 et Q3. Le quartile Q1 correspond à la valeur du diamètre des grains à 75% de la courbe. Donc, c'est-à-dire que cette valeur Q1, on va la déterminer sur l'axe des X. Cette valeur coïncide avec 75% des cumuls. Donc à partir des 75
des cumuls, on va déterminer la valeur du quartile Q1 sur l'axe des X. Donc ici, Q1 égale à peu près à 0,8 mm. إذا استثمار هذا المنحنى يتمثل في تحديد الأرباع Q1 و Q3. بالنسبة ل Q1 يقابل هو قطر، أول شيء هو Q1 كان غنحددو انطلاقا من محور الأفاصيل، هو عبارة عن قطر للحبيبات، هو قطر الحبيبات الذي يقابل 75% من الحصيص المتراكم. بالنسبة ل Q3 يقابل 25% من الحصيص المتراكم. Le quartile Q3 et la valeur du diamètre des grains à 25% de la courbe. إذا نفس العملية غنمشيو للقيمة ديال 25% في الحصيص محور الأراتيب، 25% التقاطع ديالها مع المنحنى غنديرو الإسقاط وغنحددو القيمة ديال الربع الثاني اللي هو Q3. إذا القيمة ديال Q3 تساوي تقريبا 1.1. ملاحظة هنا بالنسبة لتحديد هذه القيم، غتلاحظوا بالنسبة للقيمة ديال Q3 كتواجد محصورة ما بين 1 و 1.25، يعني كتواجد ما بين 1 و 1.25. إذا القراءة ديال القيمة غادي ناخذو من القيمة 1 في هذا الاتجاه. إذا هنا 1، هنا 1.1، هنا 1.2، وبالتالي هنا 1.25. دونك تقريبا القيمة ديال Q3 كتساوي 1.1. إذا القراءة كتمشي دائما من اليمين إلى اليسار، أي من القيم الدنيا نحو القيم القصوى. ملاحظة أخرى نشير لها هو أن في بعض الكتب الدراسية تلاحظوا بأن الأرباع بالنسبة للأربعة Q1 كيقابل 25% و Q3 كتقابل 75%. في هذه الحالة خصكم تلاحظوا على مستوى محور الأفاصيل بأن ترتيب الأقطار كيبدا من الصفر في اتجاه القيمة 2، يعني كننطلقوا من الأصغر نحو الأكبر. في هذه الحالة إلا كان عندنا في محور الأراتيب الترتيب ديال الأقطار من الأصغر نحو الأكبر، في هذه الحالة كيمكننا نقولوا بأن Q1 تقابل 25% و Q3 كتقابل 75%. إذا هذه المسألة ديال تحديد الأرباع هي مرتبطة بالإحصاء اللي يمكن لكم تطرقوا ليها في الدرس ديال الإحصاء في الرياضيات. دونك أنا بطبيعة الحال ما ندخلوش لهذه التفاصيل، الأهم هو أنكم تعرفوا كيفية استخراج هذه القيم من منحنى التراكم. Après la détermination des quartiles Q1 et Q3, on va calculer un indice, l'indice de Trask ou l'indice de classement S0 qui égale la racine carrée de Q3 sur Q1. Donc dans cet exemple, donc S0 égale à 1,1 Q3 sur 0,8 mm Q1. Donc la valeur égale à 1,17. إذا بعد تحديد الأرباع غنقوم بحساب ميدال تراسك اللي كيساوي جذر Q3 على Q1، والنتيجة اللي كنحصلوا عليها في هذا المثال هي 1.17. كيفاش غنتعاملوا مع هذه القيمة؟ هذه القيمة غنقارنوها مع قيم مرجعية لواحد الجدول خاص بترتيب حبات الرمل. دونك على حسب القيمة الملاحظة في الجدول غنحددوا درجة الترتيب. مثلا بالنسبة للمثال اللي عندنا المحصل عليه 1.17 هي أصغر من 1.23، وبالتالي فهذا الرمل مرتب ترتيبا جيدا. Donc la valeur de S0 est inférieure à 1,23, donc elle est égale à 1,17, inférieure à 1,3. Donc on déduit que le sable A est très bien classé. Donc de la même façon, on va tracer la courbe cumulative du sable P. Donc on va commencer premièrement par calculer le pourcentage des cumuls. Donc la représentation graphique. Donc on va représenter uniquement les points sans utiliser les histogrammes. Donc la proportion des grains dont la taille est supérieure à 0,3 mm égale à 0%. Donc 0,3 correspond à la valeur 0%. Pour la proportion des grains dont la taille est supérieure à 0,2% égale à 22, ainsi de suite. Donc 0,125, 86, puis 96 et 100% pour 0,08 mm correspond à 100%. À partir de ces points, on va tracer la courbe cumulative. Et bien sûr, on va extraire la valeur des quartiles. Q1 qui correspond à 75%, donc Q1 égale à 0,13 mm, et Q3 qui coïncide avec 25% égale à peu près à 0,195. Et pour l'indice de Trask, de la même façon, la racine de Q3
sur Q1 égale 1,22. 1,22 est inférieur à 1,23 et donc à partir de ce tableau, ce sable P est également très bien classé. في الأخير بنفس العملية غادي نقوم بتمثيل منحنى التراكم للعينة سي بعد تحديد النسب التراكمية دونك دائما بالمجموع دونك 7 زائد 3 كتعطينا 10 4 زائد 10 كتعطينا 24 إلى غير ذلك ثم تمثيل النقط هاد القيم التراكمية ومن خلال هاد النقط الممثلة غادي نقوم بتمثيل منحنى التراكم من بعد منحنى التراكم غنحددو الأرباع Q1 و Q3 Q1 كتساوي 0.23 ملم و Q3 المقابلة ل25% كتساوي 0.8 ملم. لانديس دو تراسك ميدال تراسك بنفس العملية غنحصلو 1.86 محصورة ما بين 1.74 و 2 إذن فهذا الرمل غير مرتب ترتيبا جيدا. Le sable C a un mauvais classement. Donc on a tracé les courbes cumulatives des trois sables et on a retrouvé les quartiles Q1, Q3, on a calculé l'indice de Trask et on a déduit le classement de chaque sable. Maintenant on va voir si ces résultats de la courbe cumulative confirment les résultats obtenus par les courbes de fréquence pour enfin déterminer l'origine de ces trois sables. Donc pour la question C, les résultats des courbes cumulatives confirment les résultats déjà obtenus dans les courbes de fréquence. Pourquoi? Parce que si on prend par exemple là, le sable A et le sable B, donc selon l'indice de Trask, ces deux sables A et B sont très bien classés. Ce qui confirme les résultats déjà obtenus dans les courbes de fréquence qui indiquent que ces deux types de sables sont homogènes. La même chose pour le sable C. Donc la courbe cumulative, l'indice de Trask indique que le sable C est mal classé, ce qui confirme les résultats obtenus par la courbe de fréquence qui indique que ce sable est hétérogène. إذا هناك تطابق بين نتائج منحنى التراكم ومنحنيات التردد. بالنسبة لمنحنيات التراكم بينت بأن الرمل A والرمل B مرتبين ترتيبا جيدا وهذا يطابق النتائج المحصل عليها في منحنيات التردد التي تبين بأن هذا النوعين من الرمل متجانسين، الرمل A متجانس والرمل B متجانس. نفس الشيء بالنسبة للعينة C، فميدال تراسك بين بأن هذا الرمل غير مرتب ترتيبا جيدا والنتائج المنحنى التردد بينت بأن هذا الرمل غير متجانس. إذن هناك تطابق بين نتائج منحنيات التراكم ومنحنيات التردد. الآن بالنسبة لمصدر هذه العينات الرملية غنحددوها انطلاقا من الخصائص المحصل عليها من منحنى التردد ومنحنيات التراكم. إذن حسب منحنى التردد نبدأ أولا بالعينة A، فهذا الرمل متجانس، وحسب منحنى التراكم فهو مرتب ترتيبا جيدا، كما أن قد الحبيبات كبير. إذن في هذه الحالة فالرمل هو رمل شاطئي، أن الرمل الشاطئي متجانس مرتب ترتيبا جيدا وقد الحبيبات كبير. Le sable A est un sable homogène, très bien classé et les grains sont de grande taille, donc il s'agit d'un sable côtier. بالنسبة للرمل العينة B، العينة B المنحنى كيبين منحنى التردد يبين بأن هذا الرمل أيضا متجانس. ميدال تراس كيبين بأنه مرتب ترتيبا جيدا لكن قد الحبيبات صغير. إذن هذا الرمل فهو رمل ريحي. إذن donc le sable B est un sable homogène, bien classé et les grains sont de petite taille, donc il s'agit d'un sable éolien. بالنسبة للرمل C فهو رمل غير متجانس، وميدال تراس كيبين بأنه الرمل C غير مرتب ترتيبا جيدا، كما أن قد الحبيبات موزع على الأقطار الكبيرة والأقطار الصغيرة. إذن فهذا الرمل فهو رمل نهري. Donc pour le sable C, c'est un sable hétérogène, mal classé et les grains sont de grande taille et de petite taille, donc il s'agit d'un sable فلوفياتيل. بهذا الشكل هذا نكون قمنا بدراسة إحصائية لثلاث عينات من الرمل. انطلاقا من الدراسة الإحصائية تمكنا من تحديد مصدر هذه الرمال: رمل شاطئي، رمل ريحي، ورمل نهري. شكرا على انتباهكم، والى التسجيل المقبل إن شاء الله.